السلام عليكم. صراحة اليوم فرحنا بهذه النتيجة ديال التعادل، الحمد لله. كنتمناو ان شاء الله في المباراة الجاية يفرحونا بشي نتيجة زوينة. في الاول صراحة المنتخب المغربي كان شوية تخوف في بداية المباراه، mais après دخلوا في اللعب، فكنتمناو ان شاء الله في المباراة الجاية يفرحوا الشعب المغربي بشي نتيجة زوينة ان شاء الله، وحنا معاهم. المباراة كانت في المستوى، المغرب لعب مزيان، الفريق اللي لعبنا معاه تا هو كان مجهد علينا، ولكن حنا الحمد لله توفقنا، وان شاء الله نربحوا في المباراة الجاية ان شاء الله. ان شاء الله، وديما مغرب، ديما مغرب. الاجواء هنايا كانت زوينة بزاف، تلاقينا مع صحابنا، مع الفنانين اللي حضروا، المهم التنشيط اللي كان هو زوين في المستوى. المقابلة صراحة ما خاص ال courage، خاص ال courage للمنتخب الوطني، خاصهم شي شوية يخدموا على راسهم، يخدموا على الهجوم، يخدموا على بزاف ديال الحوايج، بروح رياضية اكثر، لانه هاد اللعب باش بداو اليوم ما كيفرحش. كان دفاع زوين، بونو الله يخليه لينا كان في المستوى، بوفال عنده محاولات، سايس ديما كان حاضر. المهم كنتمنى انه بصح انهم يكوراجوا، وحنا ديما معاهم، حنا المنتخب ديالنا هذاك غادي نشجعوهم، باغينهم كيف ما هما الصراحة، ولكن نتمنوا انهم يديروا لنا خاطرنا ويزيدوا شوية مجهودات. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة.